هاي everyone welcome back to my channel لوجي فاني. النهارده انا هعمل فلوج، والفلوج مامي هتقولي فيه ماشي على اي حاجه انا هطلبها منها. مامي قالت لي لو انت هتصوري فلوج هعمل لك كده زي ما انا قلت دلوقتي. بس قبل ما نبدا الفيديو متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتضغطوا جرس التنبيهات عشان يوصلكوا كل فيديو جديد انا منزله. يلا نبدا الفلوج. بصوا، هو ده كان شكل الاوتفيت بتاعي، وده انا كنت هنا في محل ساعات مش فاكره اسمه، بس كان عنده شويه ساعات تحفه وانا احترت اختار انهي. بس انا اخترت واحده منهم اللي هي اللي منقطه احمر في كحلي دي. كنت عامله زوم الاساس اللي انا كنت هختارها، يعني اللي انا عامله عليها زوم قوي دي، بس ما اخترتهاش اخترت واحده غيرها تانية خالص. وهنا كان في منها اخضر وبينك وبيربل وفوشي وكل الالوان. ودي كنوسة مش فاكرة اسمها. بصوا هنا بقى بدأنا نطلع الساعات اللي احنا كنا هنقيسها فقستهم. انا بدأت اقيس دي، وسألني في الساعة هتشوفوا كده اللي هو سألني فيها على الساعة، يعني سألني فيها على الساعة. وهنا لبستها. هو كان شكلها حلو، هي دي بقى اللي انا اخترتها. هو كان شكل الساعة التانية حلو بس ما عجبنيش، حسيتها اللي هي مش هتليق على الهدوم، فدي انا اشتريتها وكانت طلعت حلوة قوي. حسيتها هتليق على الهدوم كده. والتاني كمان ما عجبنيش عشان هي سادة وحسيتها مش هتليق على الهدوم. بس انا بحب الحاجات اللي فيها شوية دوشة كده يا اشكال، فصورتها لكم بالتفصيل على ايدي وهي كانت شغالة، يعني الساعة كانت مظبوطة. وده اسم المحل اللي عايز يشتري، يعني هو في محطة الرمل. عنده ساعات رجالي وحريمي وبنات وكل حاجة. هنا مش فاكرة كنت فين، بس كان الترام كان باين، كان فيه الترام الاصفر والترام الازرق. هنا برضو كنا في محطة الرمل. الترام شكله حلو قوي. هو الترام هو كان جاي اهو. كان فيه الترام الاصفر صورته برضو. هنا كنت ماشية في الزرع، فقلت اما اتصور جنبه. وما اتصورتش صور، بس انا اتصورت فيديو. التسريحه مكانتش عجباني، باظت مني اساسا. هو ده الترام الاصفر. وده محل كشري كده على البحر، كنت بحب اكل فيه. شكل البحر كان تحفه قوي ولونه تحفه، كانوا قاعدين كلهم يصطادوا. وقفت على الصخر، بس كنت حاسه ده كانت قايد باي. وانا كنت واقفه على الصخر كنت حاسه ان انا هقع. وشكل السما كان تحفه. قلعة قايتباي بقى قريبة من البحر. شكل السما جميل قوي. هنا كنت بطلع الصخر كنت حاسة ان هميل لورا وهقع. انا كنت خايفة اعمل اي شكل، خايفة حاسة ان انا هقع. هنا كنت بتصور، ما كانش شكلي حلو قوي في التسريحة، اللي كانت وحشة مش عجباني. صبر في كل حالاتي. كنت خايفة قوي وانا واقفة، كنت حاسة ان انا هميل وهقع على البحر. بصوا، احنا رحنا الكنتاكي كان زحمة، وجينا على البحر اخدت شوية صور وكده، ورحنا الفلاح ما عجبنيش فهنروح كنتاكي تاني. بصوا هنا كنت بتمشى علشان نروح KFC. هو انا كان نفسي اروح ماكدونالدز، بس ماكدونالدز طلع زحمة فروحنا KFC اهو. انا صورتكو قطعة من الجزء اللي انا اخترته، بس قالت ممنوع التصوير بعد لما احنا صورنا الحمد لله يعني.
كان تعمل اكل تحفه بجد، كنت جعانه. انا خلصت الحاجه ساعه، انا اللي مخلصاها. كان شكلي عايز ينام لاني مكنتش عايزه انام خالص. كان تعمل رز بالشيكن تحفه، وكان حراق. ممكن بتسألكوا عايزينه سبايسي ولا عادي؟ انا بقى حبيت سبايسي، كل الاكل كان سبايسي. كنا على البحر وكان الشكل كان تحفة. كان اليوم ده الشمس فيه تحفة، وكان قبليها الدنيا كانت عمالة تشتي وكده. يعني رحت التويليت، كنت عايزة اصور شكلي وانا في التويليت، بس لقيت في ناس والتويليت كان ضيق قوي، عشان كده مصورتش. وهنا كان وقت ان الشمس بتمشي، غروب الشمس. كان لون اورنج كده ومنور، كان بيورفول. وهنا كنت بشتري دي بتنور، كنت مكسوفة قوي وانا بشتريها منه. صورت بيها شوية بس مش كتير قوي. قعدنا على البحر بقى، صورنا. كان الجو تحفة، وكان يوم جميل ومفهوش هوا اوفر. اللي انا مشتريها دي مش عارفه اسمها ايه، بس هي كان في منها الوان، اللي هي الفيونكة دي كان في منها الوان، كان في منها موف وحاجات كده. بصوا هنا أنا عملت شكل بقي بيضحك قوي. هو انا لما شفايفي بتكون ناشفه بعمل الشكل ده. وكنا مستنيين الباص اللي هو اهو. شكلي بيضحك قوي. انا لما شفايفي بتكون ناشفه مش عارفه بعمل حركه كده عشان يعمل كده. وكنا مستنيين الباص اللي هو سقفه مفتوح ده، بس كنا هنركبه عشان نروح المنشيه. فالمنشيه كان طلعت المحطه الجايه، وما اسمه ايه ده. والمنشيه كانت المحطه الجايه، فما ركبناهوش بقى، اتمشيناها على البحر. النضاره كانت موجوده عليا. هي التسريحه المفروض اللي انا برمى الحته اللي قدام دي، بس هي اتفكت ازاي ما اعرفش. كان البحر زحمه، كان في ناس كتير. اهو الباص اللي اهو اللي هو سقفه مفتوح. بصوا هنا كنا في المنشية ونسيت اصور. بصوا انا لسه جاي من بره وخدت شاور، بس مبلتش شعري عشان لسه غسلاه امبارح. وبس هو ده فيديو النهارده. الفيديو عجبكم متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتضغطوا الجرس عشان يوصلكوا كل فيديو جديد انا منزله. باي.